السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم سنايبر العراقي. اليوم جبت لكم اول فيديو بقناتي، طبعا راح تكون عن لعبة Last of the Year، وان شاء الله تعجبكم اللعبة. طبعا بس خل تفتح اللعبة واشوفكم بيتي. طبعا بنيته قبل لا ابدي اسوي القناة، ولا تنسى ال like. يلا خل تبدي اللعبة. طبعا مثل ما شايفين هذا بيتي. طبعا هاي هنا الآلات. طبعا هاي مسوي اني بيتي، شوفوا هذا بيتي. طبعا هو الفيديو راح يكون قصير، بس راح احاول اسوي طويل. مثل ما شايفين هاي هنا الآلات هنا، عفوا. طبعا هاي جاي يشوي لحم كمل، نجيبه هنا مثل ما شايفين، خل ياكل يشرب مي يشرب. طبعا مثل ما شايفين هاي الفرن، هاي مال اللحم، هاي المكان. طبعا راح اخلي بيها اغراض ما اعرف هيك. هاي الصناديق هاي اغراضي، شوفوها. هاي طبعا عندي دروع لابسين هذا. تقولون شلون جبت هذا السيف؟ رحت بالخريطة قتلت لي واحد اخذته منه. بس ما شايفين هاي اغراضي. طبعا اذني البطايق، اني فاتح الوي، بس عندي 3 بطايق. البطاقة راحت فتحت بيها. هاي الطابوق مالتي، هاي الخشب، وهاي هنا غراضي الاكل. طبعا بس خلنا نترس ماي واشوفكم. هاي بنيتها على مود لا يطبولي الزومبي ويكسرون هذا الجدار، يكسرون هذا ويطبون للهاي الغرفة وياخذون كل شي بهاي الغرفة. أهم شي أنا طبعا أريد الخشب لأن أريد أسوي به مكان خاص للآلات. طبعا هاي هنا مزرعة زرعت بيها جزر. هاي هنا هاي مكان فارغ لأن باني على مود لا يطبولي للبيت. أحط إن شاء الله بالمستقبل آلات وهاي، بس خلي برنامج. هاي هنا أخلي إن شاء الله آلات. طبعا ليفلي 23 مثل ما شايفيه هذا. طبعا شوفوا هذني أقدر أصنعهن. طبعا ألعبها باليوم، ألعبها ساعتين 3 على مدى أطور بالقاع مالتي. طبعا أنا أريد أفتح هذا الصندوق بس ليفله كلش عالي. طبعا أنا أريد أجمع موارد على مدى أبني الماطور. هذا الماطور وينه؟ هذا الماطور. طبعا ذني الأغراض، بس اكو بعد بيه أغراض لازم أطور القاع وأشوف له مكان يجوز أحط له هنا، بس لازم أحوطه لين خاف يطبون زومبي ويكسرون. طبعا وإذا تريدون أنزل غير شي، مثلا كلاش رويال، كلاش اوف كلان، اكتبولي بالتعليقات. طبعا مثل ما شايفين خلوا اشوفكم الخريطة مالتي. طبعا بس خل تفتح. إذا تريدون خل أعلي صوت اللعبة. طبعا هاي هنا يجوك زومبي كل 23 ساعة. طلع لي هاي بس ما عندي طاقة، قبل شوي صرفتها، ما علينا. هذا طبعا قبل شوية رحت له واخذت موارده كله. طبعا اخذت موارده كله. طبعا اريد اروح لهذا. واخذ موارده واروح لهذا، ان شاء الله اخذ موارده، بس ما عندي طاقة. وان شاء الله تعجبكم قناتي، هاي اول فيديو راح اسويه. طبعا اذا عجبك الفيديو اضغط like، واذا ما عجبك اضغط dislike. يلا لهنا وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسوا ال like والاشتراك بالقناة. مع السلامة.